السلام عليكم متتبعي قناة دروس وتمارين، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو اللغة الفرنسية السنة السادسة ابتدائي، باج 14 او 14. اذا غادي نديرو ليكسيك، لوتيليزاسيون دو ديكسيونير، يعني استعمال المنجد او المعجم. غنبداو بسو كو جو سي. Ce que je sais. Première question. Quel est le titre de ce livre؟ يعني شنو هو العنوان ديال هاد الليفر؟ كما كتلاحظوا العنوان باين مكتوب اون غران. Mon dictionnaire. Mon dictionnaire 2021. إذا الجواب هو le titre de ce livre est Mon dictionnaire 2021. Deuxième question. Où on trouve ce livre؟ يعني فين غنقدروا أننا نلقاو هاد الليفر؟ طبيعة الحال غادي نلقاو في المكتبة اللي هي dans la bibliothèque. إذا غادي نكتبو dans la bibliothèque هي المكتبة. La troisième question. À quoi sert-il؟ يعني فاش كنستعملو هاد المعجم أو الديكسيونير؟ إذن elle sert à expliquer les mots، يعني كنستعملوه باش نشرحو الكلمات. Quatrième question. Comment les mots sont-ils rangés؟ يعني كيفاش كنخزنوا او كنرتبوا هاد الكلمات في هاد المنجد، في هاد الديكسيونير. طبيعة الحال كما كتعرفوا المنجد مرتب حسب الحروف الأبجدية، يعني كنقولوا par ordre alphabétique، على حسب الحروف الأبجدية للغة الفرنسية. إذا غادي نكتبو par ordre alphabétique. غنتقلوا الأسئلة ديال je m'appelle et je réfléchis. La première question. Par quoi commencent tous les mots dans cette double page de dictionnaire؟ يعني باش كتبدا الكلمات dans cette double page de dictionnaire، في هاد الصفحتين ديال الديكسيونير. كما كتلاحظوا هنا عندنا جوج ديال الصفحات من الديكسيونير بجوج هاد الكلمات. هاد الكلمة يعني الكلمات اللي كاينين هنا كاملين يعني في الاول كيبداو بلا لتر ام، بالحرف ام. قالوا لينا باش كيبداو، اذا بالحرف ام، لا لتر ام. اذا غادي نكتبوا الجواب لا لتر ام. La deuxième question. Selon quel ordre sont classés les mots de ce dictionnaire؟ يعني كيفاش مرتبين هاد الكلمات في لو ديكسيونير؟ بحال ما قلنا قبيله، مرتبين على حساب الحروف ديال الأبجدية للغة الفرنسية، يعني par ordre alphabétique. إذا غادي نكتبو l'ordre alphabétique. La troisième question. Quelle lettre elle regarde pour trouver le mot mardi؟ زعما باش اننا نقلبوا على لو مو، يعني الكلمه ماردي في الديكسيونير، شنو هو لا لتر او الحرف اللي خاصنا نقلبوا عليه؟ هو لا لتر اللي كتبدا به الكلمه اللي هو ام. اذا هو لا لتر ام. في الجواب غادي نكتبوا la lettre M. Le quatrième question. À quoi sert le mot marquant
placé en note de la page. يعني شنو كنسميو هاد لو مو مارك؟ هو مارك مكتوبه هنا في لاباج، لا دوزيام باج، هادي لا بروميير باج وهادي لا دوزيام باج، مكتوبه هنا الفوق على اليمين. يعني شنو قالوا لينا شنو كنسميو؟ عندها واحد الاسم خاص بهاد الكلمه اللي كتكتب هنا في هاد الجهه، كنسميوها لا ديرنيير مو دو سيت باج. يعني هو اخر كلمه كتكون في هاد لاباج اللي هي هادي. دائما كتلاحظوا في الديكسيوني انه مكتوب كلمه هنا وكلمه هنا. الكلمه اللي مكتوبه هنا هي الكلمه اللي كتبدا بها هاد الصفحه اللي هي هادي، كتكون هنا، والكلمه اللي كتكتب هنا هي الكلمه الاخيره في هاد الصفحه اللي كتكتب هنا. اذا غادي نكتبو il repère de dernièrement de cette page. اذا بالنسبه جو كونستروي لا ريغل، يعني غادي نكملو لا ريغل هادي. complète la règle avec les éléments suivants: genre, exemple, ordre alphabétique, sens, définition, nature. اذا غادي نعمرو هاد الفراغات بهاد الكلمات: genre, exemple, ordre alphabétique, sens, définition, nature. اذا dans un dictionnaire, les mots sont rangés par ordre alphabétique. غنكتبو هنا ordre alphabétique. On effectue la recherche de mots dont on veut connaître le sens en fonction de la première lettre, puis de la deuxième lettre, puis de la troisième lettre, et ainsi de suite. Chaque mot est suivi de sa nature, son genre, d'une définition, d'un exemple et d'autres renseignements. Compléter la nature et le genre peuvent être donnés sous forme d'abréviation, verbe, adjectif, nom masculin, adverbe. Le mot repère en note de la page de gauche indique le premier mot de cette page, alors que le mot repère de la page de droite indique le dernier mot de cette page. ننتقلوا la page 15. Je montre. La première question: transforme les mots en couleurs pour pouvoir les trouver dans le dictionnaire. زعما غادي نحولوا هالكلمات اللي بالحمر اللي اون كولور، زعما نحولوهم الكلمات اللي نقدروا اننا نلقاوهم في الديكسيونير. ما نقدروش اننا نلقاو هكا كلمه مكتوبه بهذا الشكل لو بير او لا ان غيش او لا ا ديبو، خاص نحيدو هاد لو ان، فهمتوا؟ اذا لو بير غادي نقلبو على بير، وبالنسبه ان غيش غادي نقلبو على غيش، و ا ديبوت غادي نقلبو على ديبوت. لا موسكي غادي نقلبو على موسكي. اذا هادو هما الكلمات اللي غادي نقلبو عليهم: بير، غيش، ديبو، موسكي. اذا غادي ننتقلوا لا دوزيام كيستيون: parmi ces mots lorsqu'ils sont placés avant château dans le dictionnaire. غادي نختاروا من هاد الكلمات اللي كتجي قبل شاتون. يعني باش نعرفوا خاصنا نشوفوا الحروف باش كتبدا. كاملين هنا كيبداو بالسي ومن بعد اش، كاملين كاين فيهم اش
وغنمشيو لحرف ا كاملين فيهم غنتقلو عاوتاني الحرف تي، فيها تي تي فيها او. كنعرفوا بلي الالفاب يعني في الحروف او كتجي من بعد تي، يعني هاد الكلمه لا ما غاديش نديروها. بالنسبه لهذه كنعرفوا بلي اس كتجي قبل تي، يعني غادي نديروها الكلمه الاولى. بالنسبه لهذه او كنعرفوا عاوتاني بلي كتجي من بعد تي، يعني ما غاديش نديروها. شاس اس كتجي قبل تي، يعني غادي نختاروا هاد الكلمه. جوج كلمات، ولكن بالنسبه لهادو عندنا تي بجوج بيهم بحال هادي، يعني خاصنا ننتقلوا الحرف اللي كيجي من بعد تي اللي هو او. عندنا او هنا الكلمه الاولى فيها او كتجي من بعد او، يعني ما غاديش نديرو هاد الكلمه. وهذه فيها يعني غادي نديروها. اذا الكلمات اللي غادي نكتبو هما، يعني اللي كيجيو من قبل شاطو، هما شاتان و شاسور و شاس. اذا غادي نكتبو chasseur chasse châtain. La troisième question met le mot moussi à sa place dans le dictionnaire. غادي نرتبوا هاد الكلمات وندخلوا بيناتهم موسي، يعني فاش من بلاصه، واش كتجيب هنا ولا هنا بين هاد الكلمات ولا بين هاد الكلمات، يعني خاصنا نشوفوا الترتيب ديالها بين هاد الكلمات. اذا خاصنا نرتبوهم على حسب الحروف. عندنا ام كاملين فيهم ام في الاول، ننتقلوا للحرف الثاني او كاملين فيهم او اس عاوتاني اس او اكسون اولا او ننتقلوا الحرف اللي من بعد عاوتاني او. عندنا هذه كتجي قبل منها، يعني هذه نديروها قبل من موسي. كتجي عاوتاني هاد الكلمه او. اذا هذه كتجي في المرتبه الثانيه، كتجي من بعد موسيو، من بعد كتبعها موسولي، بعد موسولير، بعد موسيو غرافي. اذا غادي نرتبوهم بهذه الطريقه: monsieur, musique, muselle, muselière, musigraphie. Le quatrième question range les mots suivants par ordre alphabétique. غادي نرتبوا هذه الكلمات على حسب الحروف الأبجدية اللغة الفرنسية. غنشوفوا يعني بالحروف، عندنا M C F M G G C. عندنا الحروف الاولين مختلفين، يعني نقدروا اننا نستعملوا الحرف الاول باش اننا نرتبوه. عندنا هنا نبداو بكولين حيتاش سي، عندنا جوج كلمات كيبداو بالسي، هذه وهذه. او من بعد ال كتجي قبل او، يعني هذه الاولى. من بعد غتجي من بعدها الثانيه هي هذه، ومن بعد من بعد كيتبع سي ا بي سي دي او اف. من بعد اف غادي نكتبو فونتان. والكلمة الرابعة غالوري، من بعد مونومون، من بعد جاردان، من بعد ماربر. اذا غنكتبوهم بالترتيب: كولين، كور، فونتان، غالوري، جاردان، ماربر، مونومون. غنتقلو جو مونفول. Recopie seulement les mots que tu peux trouver écrits de la même manière dans le dictionnaire. يعني نقلبوا على نختاروا فقط الكلمات اللي نقدروا اننا نلقاوهم في الديكسيونير، يعني مكتوبين بنفس الطريقه. لي غوين ما غاديش نلقاوها في الديكسيونير،
فيستيج غادي نلقاوها في ديكسيونير، بالي نلقاوها، و فيستي ما غاديش نلقاوها في ديكسيونير، ما كايناش. غومبورت كاينه، ولا موريل كاينه، و استوار كاينه. يعني الكلمه، يعني تقدروا انكم تقلبوا في الديكسيونير الكلمات اللي لقيتوهم في الديكسيونير غادي تكتبوهم في الجواب، واللي ما لقيتوهمش ما غاديش تكتبوهم. اذا الجواب هو vestige, plaire, remporte, la murelle et l'histoire. La deuxième question: lis 6 articles de dictionnaire. هذا جزء من ديكسيونير، يعني خدينا واحد الكلمة وفي طريقة الشرح ديالها في الديكسيونير. عندنا السؤال الأول: souligner les définitions en vert et les exemples en bleu. أول حاجة غادي نقراو هاد l'explication de غوين. عندنا غوين نون فيمينا. بالنسبة الشرح ديالو الأولى، يعني عنده عدة معاني ماشي غير معنى واحد، على حسب السياق ديال الجملة. بالنسبة للمعنى الأول: plus courant au pluriel, reste dans baptême détruit. عطاونا هنا كمثال: il y a de nombreuses ruines à Veux-le-Belize. بالنسبة للدوزيام explication: grave de dégradation. عطاونا مثال: la ville maison tombée en ruine. il s'écroulait. كاين عاود معنى آخر: destruction, perte, si la ruine de tout si espoir. Perte d'argent, de biens, de fortune, si homme et eux bord de la ruine. إذن في السؤال قالوا لنا souligner les définitions en vert، يعني على التعريف ديال غوين غنسطرو عليه بالاخضر، و لي زيكزامبل غادي نسطرو عليهم بالبلو بالازرق. اذا كما كتشوفوا هنا انا سطرت بالاخضر على لي ديفينيسيون، هذا ديفينيسيون، هذا اكزامبل اللي سطرت عليه بالازرق، هذا ديفينيسيون، هذا اكزامبل، هذا عاوتاني ديفينيسيون، هذا اكزامبل، ديفينيسيون و اكزامبل. B. Combien t-il de sens au mot ruine؟ يعني قال لنا شحال عنده من معنى، يعني شحال ديال لي ديفينيسيون كاينين هنا. عنده معنيين: لو بروميير et le deuxième. دو سونس، كنقولوا ليهم سونس، يعني جوج ديال المعاني. دو سونس. c'est quelle définition de mot ruine correspond le mieux à chaque phrase. عندنا هنا 3 ديال الجمل وعندنا مكتوبة فيهم غوين، يعني وكل جملة عندها المعنى ديالها. خاصنا نقراو الجمل ونفهموهم، ومن بعد غادي نشوفو هنا يعني المعنى ديالها ونديرو الترتيب ديالها هنا. يعني إلا كان هذا هو المعنى ديالها غادي نديرو أولا كبيرة 1، وإلا كان هذا المعنى ديالها غادي نديرو ثانيا 1 أولا 2 أولا 3. مهم نقراو الجمل أولا. Après le tremblement de terre, après le tremblement de terre d'Al-Hoceima, les maisons sont tombées en ruine. يعني من بعد الزلزال، يعني هزة الأرضية في الحسيمة المنازل دمرات. إذن فين المعنى ديالها هو يعني لو ديفينيسيون ديالها هو ثانيا 1 هو هذا grave dégradation. Je suis partie à Rabat pour visiter les ruines
de Shulah. De Shulah. De Shulah. Je suis parti à Rabat pour visiter les ruines de Shulah. عندنا le définition هو واحد كبيرة واحد هو هاد نكتبو هنا واحد كبيرة واحد بالنسبة troisième phrase. Avec le Covid-19, plusieurs commerces connaissant la ruine. Le définition ديالها هو جوج ثلاثة هو هذا perte d'argent de biens de fortune هو هذا perte d'argent de biens de fortune. هكا نكون وصلنا لآخر الفيديو. نتمنى أنكم فهمتوا التمارين وجاوبتوا عليهم. إلى فيديو آخر إن شاء الله في درس جديد، وشكرا على المتابعة.